شاء الله. والله ما شاء الله. الله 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 تعالى له الملح ده. الله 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 خير. الله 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 الجمال سبحان الله. الله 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 بقية الكوارع ما شاء الله عسل. الله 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 على الكرشة وجمالها وريحتها وطلعة وجمالها. الله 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 شربة ما شاء الله ما شاء الله. الله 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 على الجمال ما شاء الله. الله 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 ما شاء الله. الله الله ملح قلبنا. الله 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 على الجمال. الله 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 بسم الله ما شاء الله. تسلم ايديك يا استاذه بطارية. كيت الرز سهله خالص الشعريه. تركت الرز وشعريه تغسل اغسل الرز وتحط جنبك عشان ما يا اما تحمر الشعريه وتوطي عليها خالص يا اما تطفي يا اما تغسل الرز وتخليه جنبك او حطها على النار وهدي عليها لحد ما تغسليه. تغسليه وتحطيه جنبك وتحمر الشعريه. تروح حط الرز ساعه ما تحمر وجنبك الميه او الشوربه زي ما تحب والملح او اللي تحبي تحطيه ملح بهارات بس الملح افضل للرز بيبقى جميل. الله الله تسلم ايديك يا استاذ بطوط. الله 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 العسل ما شاء الله ما شاء الله. دايما خضرك نعناع والاسماء خضرة خضار. الله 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 تسلم ايديك يا استاذ. الله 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 سبحان الجمال الجمال. صلى على الحبيب العدنان. الله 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 الجمال. صلى على الحبيب العدنان. الله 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 الله.